السلام عليكم غالياتي، مرحبا بكم. ان شاء الله كامل تكونوا بخير، وان شاء الله هاد la nouvelle vidéo يلقاكم كامل ملاح. اليوم جيت نطلع عليكم بهاد la vidéo خفيف الظريف. اليوم جيت نشارك معكم كيما راكم تشوفوا غالياتي، كنت شريت هاد la brosse séchoir تاع انزو، وقلت مادام شريتها وجربتها حبيت نبارطاجيها. بالك كاش وحده راهي حابة تشريها وراهي مترددة، راهي خايفة. صح الواحد باش يشري حاجة دوكا الواحد ولا يخاف. المهم حبيباتي نشارككم bien sûr التجربة ديالي، est-ce que مليحة ماشي مليحة. نقول لكم كملوا معايا la vidéo. هنا كيما راكم تشوفوا خياتي، هنا كنت نوريكم في هاد la boîte تاعها كيفاه تجي. اول حاجة لازم كي باش تشرو هاد la brosse ولا اي حاجة تكون هكا اللي تسحقوها، تكون هكا كيما نقولوا حنا شوية غالية، لازم تشروها عند واحد soit كاش une page تكونوا تعرفوها مالفين تتعاملوا معاها، ولا من عند cosmétique اللي تكونوا مالفين تشرو عليه، يعني يكون confiance. صراحة انا كنت لقيتها شريتها عند cosmétique، انا مالفه نشري من عنده، كنت لقيتها في les cosmétiques من ومن، وكاين اللي لقيتها ب prix ناقص، mais ما نكذبش عليكم خفت نشريها. شريتها عند cosmétique كيما قلت لكم، عندي des années انا نقضي غير من عنده هاد الامور تاع les cosmétiques هادو. المهم هنا خواتاتي كيما راكم تشوفوا، كيما فتحت لكم la boîte تاعها، واش فيها لداخل؟ فيها داك الكاتالوج الصغير هذاك فيه العفايس اللي تخدمهم هاد الشركة تاع انزو، كيما lisseur، séchoir، يعني واش عندهم كامل les modèles. وتان هذيك deuxième تما زعما دايرين l'usine تاع انزو، دايرين la photo تاعهم. هنا خواتاتي جيت جبت لكم هكا la brosse هذه باش تشوفوها. شفتوا الخيط تاعها يعني هذاك مشدود مليح. هنايا هذا هو ال réglage تاعها باش نشعلوها. هاد la brosse ما تدورش، يعني كاين اللي كانوا يقولوا تدور ولا هي ما تدورش. صراحة تجبد مليحة تعاون، يعني خير من السيشوار تجبدي بيد. تجبدي السيشوار، شتو السيشوار كي نجبدو شعرنا السيشوار بيد و la brosse بيد. ننصح بها اي اخت تكون هكا متزوجة، surtout اللي يكون هكا عندها دراري، يعني تسلك هذه بالخف، تجبدي شعرك ما تطوليش كامل، ولا وحده تكون متزوجة يعني حتتزوج voilà، ولا même وحده هكا عاتق، يعني ننصحها بها بزاف مليحة كيما نقولوا حنا ماشي خسارة دراهمها. هنا كنت بعد ما شعلتها لكم انا برك، يعني عندي راي، هذه مليحة صحية. شوفوا فيها ال volume تاعها، يعني كيما السيشوار ديروها باردة ولا سخونة، يعني كي ترفدوها ماشي هذيك ثقيلة، خفيفة خفيفة على السيشوار. كيما راكم تشوفوا خياتي ال réglage تاعها غير من هذيك الكحله كيما وريت لكم من تم تريقليو، يعني ديروها باردة ولا سخونة ولا. هنا كنت نوريكم كنت درتها في la prise، يعني كي تزيدوا لها في ال volume تلقاوها صح سخونة مليحة. كان هي صح شوفوا تنشف الشعر، mais كي يكون الشعر مشمخ مشمخ تاع هذاك وين خرجتي من الدوش، يعني طولوا شوية تغبن شوية مليح هكا الشعر زعما يكون شوية ناشف باش تبداو تجبدوا بها. قلت لكم كي يكون شعركم مشمخ صح هي تجبد، mais de préférence كي يكون هكا شوية ناشف. المهم حبيباتي الصراحة أنا عجبتني بالبزاف، وكما يقولوا مزية شريتها. شحال وانا حابة نشريها الصراحة ما نكذبش عليكم، والحمد لله. يعني كي تكونوا حابين حاجة لمولها هكا بالدورو بالدورو وشروا لها، surtout الحاجات اللي ينقصوا عليكم التعب واللي يعاونوكم في الدار، واللي يقولوا سنان تاعها يطيروا ولا ما سنان تاعها ما يطيروا ما والو، نتوما عرفوا برك كيفاه تجبدوا بها. هذه هي حبيباتي la vidéo ديالي نهار اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. اذا عجبتكم خلوا لي j'aime، خلوا لي تعليق شباب، اذا عندكم اي استفسار خلوه لي في les commentaires. واللي كانت اول مرة زارت القناة نقول لك ما تنسيليش الاشتراك وفعل الجرس. نتلاقاو في فيديو اخر والسلام.